هذه هي الحجرة ديال ديفاندي. هنايا الكارت اليهودي في هاد الجهة، وكاين شي اخوان كيعاودوا يصايدوا بالليل. حنا دابا تحت فارولا بالضبط، مدينة العرائش، تحت فارولا بالضبط كاين واحد البير. يمكن كاين بزاف الناس ما عارفينش هاد البير، ها هو كيتوجد. المهم من البعيد راه ما كيبان والو، كما كتشوفوا ما كيبان والو، ولكن ملي كتقرب راه كيبان. كاين الاخوان كيعاودوا يصيدوا بالليل، ما عارفيناش، يمكن ما عارفيناش ولا الله اعلم. ها هما كما كتشوفوا البير راه غارق بزاف. المهم كما كتشوفوا شي 4 متر ديال الغرق، ولا تقريبا 4 5 متر. ها هو الفم ديالو واسع من ديك 80 سنتيم 60 سنتيم، يعني بامكان الله يحفظ الا ما شافوش وجاي يزطم لها يهود في وسطو. ها هو واش كيدخلو حتى لهنا. المهم حنا كنتمناو من الله تعالى السلامة للجميع، غير باش الاخوان يكونوا عارفين. من ديك الساعة انا نحاول ننشرو في اليوتيوب، نديرو في صفحات الفيسبوك ان شاء الله، باش كاع الاخوان اللي كيصايدوا بالليل يعرفوا شنو كاين هنايا. وشكرا جزيلا للجميع، نتمنى من الله تعالى السلامة للاخوان كاملين اللي كيصايدوا بالليل. هادشي اللي كاين. السلام عليكم ورحمة الله.